سلام البنات، هانتوما شوفوا. اليوم بغيت ندير خرينكو، ما عرفتش واش بغا يصدق ولا ما غاديش يصدق. المهم درت جوج كيسان العنبه ديال الماء، قبيصه الملحه، جوج معالق ديال سنيده، ما عامرينش بزاف. درت معلقه كبيرة ديال الزبدة وزدت واحد المعلقة كبيرة ديال الزيت. صافي، هادشي اللي درت في الكاسرونه. هاني دابا كنخليه تيغلى مزيان، وبغيت نزيد عليه واحد جوج كيسان ديال دقيق العنبه. ايوا طلبوا معنا الله يصدق. المهم دابا نشوفوا النتيجة في الاخر. انتم من بعد ما غلى ليا الماء مزيان، حيدتو، درت ليه جوج كيسان ديال دقيق العنبه، وهاني كنحرك دابا مزيان. مع كنصور وكشاده يديا كنخلط، داكشي علاش ما عرفتش نصور لكم المراحل بالضبط. المهم دابا نقول لكم اشنو غنخلطو. غنديرو في واحد ال bol او واحد البانيو ونزيد عليه بيضه، نبدا نحرك وتشوفوا معايا. هانتوما البنات، فاش دخلت البيضة شوف كي ولات العجينه. حقيقة انا درت هذيك spatula ولكن ما برداتش ليا القلب، وانا ندير يديا ودخلت البيضة في هذه العجينة حتى دخلت مزيان. هانتوما ولات العجينة رطبه وزوينه. دابا راه غنديرها في ال poche ونوريكم مرحلة الخلي. ها هي العجينة من بعد ما درتها في ال poche. هانتوما هو كيتقلى دابا ياك. وجدت هنا سنيده وال vanille، راه دوك اللي طيبت راه كلاتهم بنتي. المهم حتى نعاود نقلي هاد الاخرين نوريهم لكم. يعني من بعد ما قليتهم كنديرو في السنيده دابا ال vanille. هانتوما نديرو في هاد الشكل هذا زوين قمشي. هو من بعد ما ساليتو، حقيقة كان بيخرج اكثر من هاد الكميه، ولكن اللي طابت كتكال اللي جا كيهز. المهم هذه هي الكمية اللي خرجت منها. هانتوما راه كيجي زوين ومقرمش ولونه زوين. هانتوما سمعوا القرمشه ديالو، هانتوما سمعوا القرمشه. يحاولوا تجربوه بهذه الطريقة اللي درت، بالصحة والراحة.